باغي دير؟ اش اسمع اسمعني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كي داير اخويا؟ مزيان اخويا. بخير؟ لاباس عليك؟ لاباس هاني؟ الحمد لله. الدلاح ديالك اخويا؟ ديال اخويا ان شاء الله. حلاوة. حلاوة garantie. garantie من هنا ال chantier. من هنا ال chantier. حلاوة على حسابك اخويا. على حسابي اخويا. ولا ما كانش حلو؟ الحلو اخويا. قول سبحان الله. سبحان الله. نقول لك واحد الهضرة ما تقلقش. انا راه عزيز ديال الحلاوة. واللي كيتهلا فيها بالحلاوه كنتهلا فيه. شحال داير الكيلو؟ 100 ريال اخويا. 5 دراهم. 5 دراهم. شوف انا ما عنديش مشكل في الفلوس. مرحبا. كندوي معاك ما عنديش مشكل في الفلوس. مليح اخويا. انا عندي مشكل في الحلاوة. مرحبا. انا راه خاصني شي 3 ولا 4 ديال الحبات، ولكن المشكل ديالي فينا هو الحلاوة. كنأكد عليك حلوة. حلوة ما كانتش حلوة اخويا، حطها خليها هنايا. نعم ما سمعتكش مزيان. ما كانتش حلوة اخويا. حلاوة على حسابك. على حسابك. ما تخرج فيا عينك اصاحبي، كندوي معاك معقول. 120 فيك. ها؟ مرحبا اخويا. حلاوة على حسابك. garantie. garantie اخويا. ولا ما كانتش حلوة. ما كانتش حلوة خليها هنايا. كندوي معاك معقول، ما كنتفلاش معاك. انا ما كنتفلا، ما هو البيع والشراء هذا. البيع والشراء هو هذا. الشراء هو هذا. امر خويا. عندك اخويا ما تكونش حلوة يبقى فيك الحال. واسمعني، اسمع، ما عنديش مشكل انا في الدلاحه. لا ما حلوش ديالو اخويا الحبيب. عاودها. لا ما حلوش ديالو. عاودها. لا ما حلوش ديالو. على حسابك. على حسابك. ما كانتش حلوة. 10 كيلو اخويا. 10 كيلو هادي. يا. والحلاوه؟ حلاوة garantie اصلا، ما كانتش حلوة ديالي. garantie من هنا ال chantier. من هنا ال chantier. وطبع اخويا، طبع. بسم الله. ولا ما كانتش حلوة. لا ما كانتش حلوة ديالي. صافي ما ندويش معاك. بسم الله. ما ندويش. انت باينة في شكال، باينة في كل الناس. طبعا صغير وطبعا كبير. اللي بغيتي يا صاحبي، يعني المهم اللي تكون حلوة. الصلاة على النبي. الله يرحم الوالدين. الله يرحم لك، انت باينة في شكل عجبتيني يا خويا. الله الا عجبتيني بالله. انا عزاز عليا الدراوش. كنتعاون مع الدراوش انا. حتى حنا كنموتوا مع الدراوش. دير عطبيعه صغيرة فهمتيني. مرحبا. يرحم لك الوالدين. ايوا. باينة فيك حريفيه. قديم في ال domaine. ايوا اخويا. اقول سبحان الله. تربينا في مع البيع والشراء. الله يحفظك. الله يسهل عليك. الله يرحم لك الوالدين. الله يسهل عليك ويحفظك ليا. ما باينك في شكال. بسم الله. بسم الله. ولا ما كانتش حلوة اخويا. ما كانتش حلوة ديالي. ياك. ما كانتش حلوة؟ لا هنايا ونعطيك وحده اخرى اخويا. الله يرحم لك الوالدين. زيد اخويا. حشومه عليك. علاش اخويا؟ قلت لي حلوة ولا ما حلواش؟ ما حلواش. واش راسي ما حلواش؟ ما عجبتنيش اخويا. كتقول لي حلوة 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 اخويا ما عجبها، طلع لي شي وحده اخرى ماشي بحالي. باك شي وحده اخرى اخويا. انت اللي خرجتي فيها عليك ماشي انا. طبعا لي اخويا شي وحده الله يسهل عليك، باينة فيك وحده حلوة اخويا اما ها؟ حلوة اخويا مزيانه. ما عجبتنيش اخويا انايا، ما تقلقش ولا؟ لا ما نتقلق، ما هو البيع والشراء ما خصنيش مالك ليا. الله يحفظك ليا. الله يحفظك ليا. شوف شي وحده اخرى. اللي بغيتي. ما بغيتي اخويا، شي بحال تقلقتي. لا ما تقلقتش. لا بحال تقلقتي اخويا، المهم ما تقلقش. مرحبا. شوف وقف مشي بحالي مشي بحالي. لا. ها؟ لا خليك مرحبا. ما نعرف ما نعرف. وحده اخرى. هذه فيها 9. هذه فيها 9 الكيلو. 900 ريال. تبعك حتى هي. حلوة. حلاوة كنقول لك ما كانش حلوة. كتخرج فيا عينك اخويا وكيبقى فيا الحال. خويا انا كنبيعو شي ما كندبزش انا مع بنادم. ماشي اللي بغا تدبز معايا اخويا. ماشي كتعرف على باغي تدبز معايا. حشومه اخويا، تبان ولد عائلة ودار كبيرة. حلوة ياك. حلاوة اخويا طبعا. ولا ما كانش حلوة؟ خليها هنايا. طبعا اخويا. ولا راه عزيز عليه حلاوة. حتى حنا عزيز علينا. شوف سير ربي يسهل عليك. بسم الله. حلوة اخويا. حلوة اخويا طبعا كول. وعندك اخويا تقلق ولا شي حاجة؟ لا ما كنتقلق ما والو اخويا. لا الاولى ما عجباتكش، الثانية ما عجباتكش، نجيبك حتى الثالثة نعطيك حتى الثالثة. ياك. فيها خير. فيها خير. شوف بحال تعصبتي. لا ما كنتعصبوش اخويا. ما نعرف انا راه client. شوف انا راه client، انا راسي تنهوار، كيشوفوني الناس كيفاش راه الزربيه. تقول لي علاش؟ تبارك الله على المالك. قول لي علاش؟ حيت انا كنجيب العاقه صاحبي. شوف بحال تقلقتي اخويا. لا ما تقلقش. ما تقلقش اخويا انا مزاوك. ما تقلق. سبحان الله. سبحانك يا جالي. سير ربي يسهل عليك في هذا النهار. اللهم امين. الله يحفظك ليا. اللهم امين. هذه ما حلواش. كيف شوية كتشوي محمد، كيف شوية. حشومه عليك اخويا. علاش اخويا حشومه عليك؟ والله حشومه عليك والله. علاش؟ كتقول لي حلوة وهي ما حلواش اخويا. عندك بازله. اللي عندي هو هذا اخويا الحبيب. وانت اخويا الاولى ما عجبك الثاني، الدلاح هادشي اللي عندي هو هذا اخويا. هادشي اللي عندك اخويا الدلاح. حنا تنبيعو ونشريو اخويا. هذا هو الدلاح اللي عندك. هذا هو الدلاح اللي عندي. عندك دلاح بازل اخويا. شوف ما عجبكش خليه. غطب علي شي وحده اخرى ماشي بحالي. مرحبا. ها؟ مرحبا. غطب علي شي وحده اخرى. طبعك وحده. ها؟ واش بحال تخلقت اخويا؟ لا ما تخلقتش اخويا. الله يحفظك ليا. مرحبا. الله يسهل عليك. الله يسهل، الله يحفظك ليا. انت باين درويش. انا مع الدراوش هكا. كتعيش مع الدرويش ياك؟ كنعيش مع الدراوش. الله يحفظك، الله يسهل امرك. 9 الكيلو هذه. بحال الاخرى الثانية ماشي مشكل طبع. وقول لي اخويا. اخويا ولا ما كانتش حلوة هذه؟ ما كانتش حلوة حتى وسير اخويا بحالاتك. ها؟ ما كانتش حلوة حتى وسير بحالاتك. الاولى ما حلوش، الثانية ما حلوش، هذه ما حلواش. شوف بحال تقلقتي اخويا. ايوا قلقتينا اخويا. علاش تتقلق؟ ولا راك ليا اخويا، علاش تتقلق مني اخويا؟ ايوا انت لعبتينا على الدم ديالنا. تعصبتي؟ ما خصكش تعصب. انت مسيسي في ديال الدلاح تقول لي ما. لا انا client اخويا، انا قلت الصباح ما عنديش مشكل انا. انا دوك هذه شوف واش ما حلوة. ولا ما كانتش حلوة اخويا؟ ما كانتش حلوة اخويا، خليها هنا وسير بحالها. نغيرها. غيرها ساعة بساعة، الليل هذا بغا نمشي عند. اش بحال تقلقتي اخويا؟ ايوا اخويا كعصبتينا اخويا، الاولى ما حلوش، الثانية ما حلوش، الثالثة ما. هذه ما حلوش عاوتاني. يا رب حشومه عليك اخويا. واش حشومه عليك؟ ها؟ ما حشومه عليك. مصطفى كتقول لي حلوة حلوة ما حلوة ما حلواش اخويا عندك. كيفاش كتقول انت؟ كيفاش؟ شنو غادي دير؟ اسمع اسمع اسمعني. غير اخويا، غير لك خويا. شوف شي كاميرا نحكي معاك نحكي معاك. هاو اصحابك بغيت الخدمة. اصحابك اخويا، اصحابك اجي اضحكني معاك. باش ما قسمت تقول الكاميرا مسيسي، تقول الكاميرا صعب. ما غادي حتى حاجة اخويا، كلشي تخلص به اصلا على نبي. اضحك. شوف اسمعني، اصحابك بغاوك الخدمة. الله يعزك، اسمح لي المهم اصحابك. قول لي اخويا ما ضحك ما والو هذا. المهم اسمح لي. قول لي هذا الفيديو غيتفرجوا فيه المغاربة ديال نشروه. ينشروه كل رياضية. ما يبقاش فيك الحال. ما يبقاش فيك. اخوتي تحياتي الناس ديال فاس، الرجولة. الفيديو هاني اخوتي ندوزو هذا الفيديو العز. وتحياتي لعولاد الحجاج فين ما كانوا. مرحبا. الرجولة منذ الطفولة وقطع.